سلام البنات، كي دايرين؟ كاع لاباس عليكم؟ كاع هانين. زيد نشارك معكم واحد الكيكه درتها على الخديمه. ايوا تابعوا معنا. يلا ها انتم البنات، انا غنبدا معكم التقديم ونخدم. درت جوج كيسان تاع السنيده، انا درت بال double، سمحوا لي راه ما كانش عليا غنلوح البيض درك ونسيت فين هو العقل. رجعت حيدت هذيك البيضة اللي لحت، بقاش خصني نقص كاش عاد نلوح البيض. درت جوج كيسان تاع السنيده، غندير 3 عواصق من السكلاط المسوش. هانتوما راه شريت، انا رسلت ولدي جاب لي كاع ديال العبار. هانتوما راه درت 3 د المعالق عامرين، ودرت جوج كيسان تاع الحليب انا عامراهم يد، ودك نديرهم في هاد القريعه. الحليب تاع البقر جوج كيسان تا هما اللي عامرين ديال الحليب، وغندير جوج كيسان تاع الزيت. عاش سمحوا لي على التصوير، راه ولدي اللي تيشكر، لا اله الا الله محمد رسول الله. درت جوج كيسان تاع الزيت وغادي نخلط هاد الخليط وغادي نرجع معكم. يعني غنضربوه في الخلاط ونرجع معكم. انا الضوء ما واصل لياش لهنا، داك الساعة علاش تنهز لجهة اخرى عاد تنخلط. ها نتوما من بعد ما خلطت انا غادي نقص كاس. ها نتوما وها البيضة اللي كنت نقصت، شوفوا غنزيد عليها 3 بيضات. انا درت 4 د البيضات، تنوري لكم في الكاس اللي نقصت. انا غندير 4 د البيضات حتى هما غنطربهم. وقبصه تاع الملح ضروري، انا اي حاجة تندير فيها الملح راه بعض المرات ما تتشدش. صافي ها نتوما من بعد ما طربت هذوك البيضات انا غندير الدقيق. بالنسبة للدقيق انا راه ما عبرتش الحقيقة من هنا، انا مولفه تنديرها صافي، ولا عندي داك الشيء عيني ميزاني. حقاش راه كاين الدقيق اللي تيشرب وكاين الدقيق اللي تقدري تعبري وتقدري تزيدي تقدري تنقشي. المهم 3 الخمارات اللي غندير. انا راه مساعله العافية على الخديمه باش تسخن. انا درت 3 الخمارات هنا، ها نتوما راه 3. صافي غنخلط وتنجي الدقيق عا بشوية، لا خصني تنجيد ما خصنيش غنوقف. ها نتوما راه غنجيد عا واحد شوية وغنوقف. صافي بركة. هانتوما صافي درت عاشق ديال الخل اللي يبغى يدير عكاس كاس من الحاجة يمكن له. انا تتعجبني هاد الكيكه بالضبط، تتعجبني تكون شوية طالعه وتكون. صافي وتنكبها في المول ديالها. ها نتوما الخديمه ديالنا راه انا راه مساعله العافية، راه تشوفوا الدخان والفار خارج. صافي انا غنغطيها بكتانه وغندير عليها داك الطبسيل. صافي وغنخليها حتى مرة وغنقلبها، وفاش غنقلبها راه غنسارك معكم. ها نتوما راه جاية ما يمكنش شي 20 دقيقة اللي ما كنتش موقعاش الصراحة من هنا غتطيب بهاد السرعة هذه، ولكن راه العافية مجهده الصراحة من هنا لما تيغلي النيت. صافي درك راه طابت. هانتوما انا غنحاول ندخل هاد العود. صافي راه طابت. قبيلة حطيت صبعاني وديت، كانت مازالت ما طابت مزيان. صافي دابا راه تندخل هذاك العود، تنجبدو ما مسخ ما والو، ما فيش الخليط ديال الكيك. صافي دابا راه غنجبدها. هانتوما شوفوا الفار خارج. وجات واحد الكيكه الصراحة من هنا، صدقوني جربوها في ديوركم ما غاديش تندموا عليها. جات واحد الكيكه الصراحة انا وولدي ما قنعناش منها، حنا تنصقرو حنا تناكلو. هانتوما من بعد ما جبدتها من الفخار، انا العافية شاعله ساعله، غنحاول نفكر هاد السريحه اللي باقا ليا. هانتوما شو كيزيد، جات رطبه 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 تدوب في الفم الصراحة. من هانتوما ايوا صافي انا راه حاولت نقلبها. التليفون كان ولدي داخل ما شدت مني، شد ليا التليفون صافي، وداكشي علاش قلبتها وما نشاركها معاكم. راه جا صابني بديت تنزوق، ايوا ولا شد ليا التليفون. راه جات رطبه ونبقتها كاملة بالموش، نبقتها بالموش باش يدخل ليا ليها هاد لاصوص ديال هاد الخليط اللي نقصت، باش يدخل لداخل تيجي رائع. انا حاولت كاع نبكتها كاملة بالموش باش يدخل هذاك الخليط. صافي نزوقها شوية. هادو الكركاع هرمستو بحال هكايا، واللي عندو اللوز اللي عندو شي حاجة يزوق بها. صافي تنبقى خدامه بحال هكايا حتى تنكملها. نحاول نقطع معاكم واحد المرشو، صدقوني والله ما تندموا عليها، عزربوا تتجي شي حاجة. وتنتمنى منكم تدعموني وديروا لي واحد ال commentaire جاي بحالكم، وال like ال like، بارطاجيو القناة مع اهلكم وصحابكم. ولا بغيتو بحال هاد الوصفات كتبوا لي ويمكن لي نديرهم لكم على الكانون. علاش لا، انا تنطيب علاش ما نشاركش معاكم. ها انتم شوفوا كي جا، هانتوما شو من الداخل كي جات. هانتوما هانتوما شوفوا كي جات السوكه كي تتقطع. صدقوني راه باقا سخونة وكناه كل هذاك النص كامل كناه، حقاش جات شي حاجة، جات زوينة، جات ما نقول لكمش. ولا جربتوها غتعرفوا الهضرة اللي قلت. تنتمنى منكم تدعموني، والسلام عليكم.